تعالي بس اقولك انت رايحه فين. هنعمل مع بعض دبابيس فراخ تتبيله تحفه، حاجه كده من الاخر. اول حاجه معايا معلقتين كبار من دبس رمان، عصره ليمونتين، كمان هنزل عليهم بمعلقه فلفل اسود، هنزل بمعلقه بهار، وكمان هنزل عليهم بحبهان، وهننزل معاهم معلقه زعتر، وهنزل عليهم بمعلقه كركم، وهنزل عليهم كمان معلقه صلصه زي ما انتوا شايفين. وبعدين هننزل عليهم بربع كوبايه من زيت الزيتون او الزيت العادي. هنقلب المكونات كويس، وهننزل عليهم بمعلقه من الملح، والملح دايما بقول لكم حسب الرغبه. وهنقلب التتبيله كويس جدا لغايه كل الخليط ده ما يتجانس مع بعضه. بعد ما يتجانس مع بعضه تماما كده زي ما انتم شايفين، هنبدا ننزل بدبابيس الفراخ بعد ما فتحتها من الجناب كده عشان تشرب من التتبيله كويس. وهنبدا نجيب كوبايه زبادي نفضيها وننعمها كويس جدا. بس الخطوه دي كان المفروض تتعمل معاهم مع الخليط في الاول، بس انا نسيت. بعد كده هنبدا ننزل بدبابيس الفراخ كلها مع الخليط كده، ونقلبهم كويس جدا لغايه ما يختلطوا تماما. ممكن تسيبيها نص ساعه لغايه ما تشرب من التتبيله كويس. ممكن تدخليها الفرن عادي خالص على طول يعني. بعد ما قلبت الفراخ زي ما انتم شايفينها كده وشربت من التتبيله كويس، بقت بالشكل ده. جبت صينيه وقطعت فيها شرايح من البطاطس، نزلت عليها بدبابيس الفراخ. بعد كده حطيت باقي التتبيله كلها فوقيها. لو احتاجنا ربع كوبايه ميه ممكن نزودها. ندخلها الفرن على درجه حراره 180 من ساعه لساعه ونص لغايه ما تستوي معانا. وبعد ما تطلع من الفرن هتبقى بالشكل التحفه اللي انتوا شايفينه ده. بقت احلى دبابيس فراخ باحلى تتبيله وبالف هنا.